زينتي. الحلوه تاع اليوم هي غاطو ساهل بزاف كاع نقدروا نديروه. الوغ يلزمنا 3 مكونات. لا بروميير هو بسكوي، ان بسكوي يكون غاطو ساك، ولا تقدروا تستعملوا ميم دي غاطو يكونوا عندكم مخدومين في الدار حلوه صابلي ولا وما راكوش تاكلوهم، تقدروا تستعملوهم باسكو حنا الحيوه. دونك ان غاطو. تاني يلزم لكم دي فروي ساك مكسرات، ديروا واش تحبوا. انا هنايا خلط مي تقدروا ديروا بالكاوكاو بالجوز باللوز كلش، تقدروا مام بالجلجلان الا تحبوا الجلجلان كيما تحبوا. المهم عفسه مكسرات. عندنا هنا لو لي سكري كونسونطري اللي هو الحليب المركز المحلى اللي كنت ديجا خدمته، وهي فريمون سهله لا روسيت واقتصاديه، يعني غير شويه حليب شويه سكر وخلاص وتكونوا فريتوها. دونك نخلي لكم لو لين في لابار دانفو في صندوق الوصف باش تروحوا ديروا لا روسيت تاع الحليب المحلى وباش تقدروا ديروا به ماشي غير هاد لا روسيت دوطخ روسيت، وهي فريمون سهله. دونك اسيي لا ورجعوا لي بالخبر. الوغ نسحقوا هذا الحليب المركز ونبداو على بركه الله. الوغ رحينا تاعنا هادوك لي زانغريديون. دونك رحينا لو بسكوي ورحينا لي فروي ساك المكسرات. كاينه جوست اون ريمارك بارابور او فروي ساك المكسرات، دو بريفيرونس تحمصوهم بتي مومون في سوا في الفور سوا فوق المقله باش يتنحى لهم هذاك الندى ويجو بلو كرو. كاينه تاني حاجه كي ترحوهم ما ترحوهمش بزاف رقاق، خلوهم شويه هكايا باش يجو ان بو كروكون، ما يجيش كلش غبره كيما الفارينه. دونك دو بريفيرونس باش يقعد لهم لو غو تاعهم. بارابور او ميزور دونك عندي كيلا بسكوي بنص كيلا تاع لي فروي ساك. لو لي كونسونطري تاعنا ديروه على حساب حتى يتلم لكم الخليط. دونك تزيدوا بالعقل حتى تشوفوا الخليط تاعكم بدا يتلم. نبداو بسم الله طريقه التحضير. نبداو بلو بسكوي تاعنا بسم الله. نزيدو سي تري سامبل، نزيدو لي فروي ساك نخلطوهم. نزيدو دوكا لو لي كونسونطري ديالنا بسم الله. سي فريمون très simple. C'est une recette vraiment simple. Il n'y a pas plus simple que ça. Après دوكا نخلط كلش. ونزيد او فور ا ميزور لو لي كونسونطري ديالي حتى تتجمع لي. vous pouvez remplacer le lait concentré بالمعجون مي انا جو بريفير لا روسيت كوم سا. je l'ai essayé, elle est super bonne بزاف بنينه هكايا avec ce lait. il est hyper facile à faire. صحنا نديسيوها وكلوا ما تخافوش انا راني متجهز. دوكا جو في الفار au doigt نخلطها بيدي. الوغ عجلنا تاعنا الخليط بيان حتى ولا لي هكا ولا شغل يتفورما ولي ماشي كل حاجه وحدها ولي هكا. الوغ بور لي فورم كل واحد يدير كيما يحب. كان اللي يحب يدير دويرات، كان اللي يحب يدير. انا جو في فو بروبوزي اون فورم. نجيب بابي كويسون ولا تحبوا تدهنوا لو بلان دو طرافاي تاعكم بشويه زيت ولا شويه زبده باش كين اون فا نفير اون فا فاسوني تاعنا لو غاتو ما يلصقش. بسم الله نخرجوا. je vais former une boule.
هكايا. دوبنا شويه تاع شوكولا. لو شوكولا خير لو شوكولا باتيسي دو بريفيرونس يكون شوكولا بنين باش يجيكم لو غو بنين تاع لو غاتو تاعكم باش ما يفسدش لو غو تاع لو غاتو. الوغ بسم الله نبدا نغطس بالحبه داخل هاد الشوكولا، نغطسها كاع. الوغ بعد ما عاودنا درنا لهم كاع هذوك الحبيبات شوكولا، زينتهم انا من الفوق بشويه نواه كوكو. دوكا سا غاست دي غو، كل واحد كيفاش يحب يزين، كل واحد كيفاش يحب يدير لو كلاصاج تاعو. انايا برك وريت لكم الطريقه وانتوما ا فوتر كرياتيفيتي كيما يقولوا نتوما والافكار تاعكم ولي زيدي تاعكم. بسم الله. يعني طري شتوني كي قسمتو، سيتي با j'ai pas fait d'effort و le voici donc je l'ai enrobé من الداخل ومن الفوق ومن التحت و le voilà من الداخل. c'est vraiment très très fondant، طري بزاف، ماشي شوفوا كيفاش ماشي يابس، ها vraiment fondant و بزاف بنين باسكو ديجا فيها كلش بنين. ما بقى لي غير نقول لكم بالصحه، ان شاء الله تجربوا هاد لا غوسيت، ولا جربتوها رجعوا لي بالاخبار. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده.